في ذكرهم لذة أحلى من الشهد، وإن فيها شفاء الروح والجسد، يترنم الثغر الموالي فاستمع، صلوا على خير الأنام محمد. وكأننا في دار علي وفاطمة، وهما ينتظران ولادة الهادي سلام الله عليه. يا نسمة الوحي، يا فيض التلاوات، أحرمت للحب من أعماق ميقاتي، ورحت أسلك درب العشق مبتهلا، يشدني في الهوى وحي النبوءات، تدلني نحو آل البيت قافيتي، والمدح في الآل معراج السماوات، كأنما جبرائيل الشعر يهمس لي، لا الحبر حبري ولا الأبيات أبياتي. في دار طه أطوف الحب أغنية، ما أقدس الحب في دار الرسالات، من سندس أرضها والنور يغمرها، يحفها في السما سلم الحمامات، ما كنت أسمع إلا صوت أغنية من ثغر جبريل محفوفا بآياتي، والمرتضى في رحاب القدس مرتقبا، يرتل الشوق في وقع المناجات، أرى البتولة تدعو الله راجية في مولد الطهر ألوان ابتهالاتي، حتى تجلى سنى الهادي في يدها كأنه البدر في حضن المجرات. يا حاضرين بهذا المحفل ابتهلوا ورددوا بالهوى أعلى الصلوات. لأرض الطهر والبس أجمل الحلل، فإن فيها شفاء الروح والعلل، وارمق بعينك أقصاها فإن بها أمنا لقلبك من خوف ومن وجل، وامسح فؤادك من مخزون تربتها فإنها عصمة من فتنة الدجل، واقرأ بثغرك يا نفس النبي أفر من فيض جودك ينبوعا من الأمل، واخشع إذا لامست يمناك حضرته، واسجد لربك هذا أفضل العمل، قبل ضريح علي إن ظفرت به تبصر بقلبك فيه هيبة الرسل. حب النبي المصطفى والآل في دمنا، والله فاق مذاق الشهد والعسل، عشق قديم يدوي في ضمائرنا من برزخ الله نضاخ ولم يزل. يا حاضرين بهذا المحفل ابتهلوا، فقد أتاكم إمام العالمين علي. اللهم صل على محمد وآل محمد. حسبال الهدم قبرك يحجب النور، رايد هالقبر يا سيد مضيعة، ما يدري نجيلك لو في من هالموت، وظن شايف فراشه وتايه بشمعة، عمت عين النواصب هذا نور الله، بس اللي ربع للقاح شيرة. أتمنى لو أننا في البقيع زيارة إمامنا بعد. حسبال الهدم قبرك يحجب النور، رايد هالقبر يا سيد ضيعة،
ما يدري نجيبك لو ثمن هالموت وظن شايف فراشة وتايه بشمعة قمت عيني النواصب هذا نور الله بس اللي يضرب على القاع شيء ودي على جفون الوله ودي على جفون الوله اغفى وتاخذني عندك يا روح المصطفى والقاني بالحضرة حلمي اشوفك لو حلم لو طيف عابرني تكفى يا ضامن جنة الفردوس لو نظرة طول المسافة مو حجم طول اشتياقي وياك مشتاق لك يا سيدي تخنقني العبرة قلب يا ابو الصادق وعرفك ما ترد حاشاك طبعك كريم ونعرفك يا باقر العترة انت اللي ما دار الفلك يا سيدي لولاك وانت الجنان ورحمة الله ونور بالقدرة رايد شفاعتكم إذا صارت قيامة هناك تكفل تنساني وحق الطاهرة الزهرة لحظة حشر صعبة وهوايل والوضع مرتاح وانتو إله الكون بس انطاكم الأمرة شيعتكم احنا وما أظن تنسان يا مولاي واحنا في كل عام بفرح نحيي إلك ذكرى وش قد تحملنا لجلكم سيدي آهات شيعة وروافض ننشتم باليوم ألف مرة ما نترك ولايتكم ولو يجري علينا الموت نرجع لحبكم سيدي ونعاود الكرة عشق الولاية مختلط فعروق يا مولاي ماي المحبة بالقلب لا ما يجف نهرة منه اللي ما يقدر يحبك وانت نور الله منه اللي يسمع اسمك وما ينشرح صدره حق الموالي اللي حضر ويانا الأفراح اطردها له يا سيدي وتحضر وصل قبره صلى الله عليه وسلم.